شامية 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 شامية. ها خالو شامية. خالو وين توصل؟ شامية كنت ما تسمع عفوا. شامية لو شبس؟ مستهزئ ولك انت. تصعد تصعد صعد. رحم الله والديك. شامية شامية. ها خالد ايش قد بعد قبط؟ والله ما اشوف زمالين قاعدين هنا. اصعد. لا هنا راح اقف هنا انتظر انا على ما هذا لي الكرسي، هذا لي، هذا هنا انا قاعد انا. تعجز من البداية؟ اي انا هذا هنا قاعد بس. شامية شامية طالع. شامية طالع شامية. صبغها ايش وقت نطلع؟ السلام عليكم عمو، هاي شامية؟ نعل على ابو عمك، ليش تقولي لي عمي؟ اوه شلون cute. صعد انزلهم؟ نزلوا نزلوا. لا عمو لا تنزلهم، اروح وياهم. قالت لعمي صعد صعد. تعال اسعد يمي. نعل على ابو هلك. انت شلون تريد تخليها تصعد يمه؟ صعدك فقور. اسكت. وجهي الازرق الغسل جابك. انا حاجز. لا يا ناقص على هاي الدقة. تعال شلون؟ السلام عليكم. اقول لك خالد روح ابيك. ها. تنزل هذا قاعد بمكانه واعطيك زيادة 2000. 50. 50 منين ل 50؟ وانت فقر مين لك انت؟ شامية عمي شامية. اي شامية. الزم ابوك، الزم رحمة على بيك، الزم. الله يوفقك، رحم الله والديك. الله يخليك. عمي ابنك عمي. تعال تعال جيبه جيبه. ابنك ياخذه. جيبه رحم الله والديك، الله يخليك. تسلم تسلم تسلم. عاشت ايدك. رب عاشت الفقر. ايدك. شامية. انشقى بطني. هلا شلونك؟ هلا جت القرايب العطلات. يلا يلا الله كريم. دنا عم دنا هناك، دنا وجوهكم على النسوان، دنا لغاد، دنا دنا لا حمسك براجده هسه اقلبك في سيفس. عمي شو قضية رجال ايش كبرك تقول السلام عليكم ويقول لك سالفة بيها حاط تجي تدرفع وتحكي. دن شب شب وجهك مال سلام، انا منك اشوفك عينك على المرة، استحوا شوية. يا حولك فدوى فدوى الله، شو الجمال هذا. إيه، خلت فيك عليه قدام. عم انت شنو قضية تدخن؟ احنا بسنة 2025 الوادم صعدت القمر وانت بعدك تدخن، تثقف شوية، شنو قضية تدخن بالسيارة؟ وانت ما صعدت يا ابو ضرطه، ايش عندك صعد بالكيه؟ حلوة لك هاي. انت بالاخير انت جالك ثلاث نفرات تاخذ من عندهم. شو القضية عم؟ ثلاث نفرات، هاي بنت بحضني من رخصتك عم، هذا خليه بحضنك بروح ابوك. الله يوفقك. شو قضية؟ هاي عم بعد لك نفر عم، جيب لك نفر، شو اسوي لك عماني؟ من اجيب لك؟ شنو هالنفسيات هاي؟ قحاط هو 1000 دينار. والله يا الله. ابو من خاله انت؟ ابو غايب عماني، قول شو تريد؟ ابو غايب اريد اقول لك بشغله بس انا استحي. قول عم لا تستحي، انا مثل ابوك قول. ابو غايب انا ما عندي كروه واستحي اقول للسايق خفيف يفشلني. عندك كروه؟ إيه. زلمة ايش كبرك؟ صار لك ساعة تحرش بالنسوان، كروه ما عندك؟ قل عم ليش ما عندك كروه؟ مو كنت اسوي معاملة لاختي وخلصنا فلوس بس انا محتار. شو اسم اختك؟ انت شو عليك؟ طيب قل لي شو اسمها؟ ما ادفع كروه. عم هذا شوف سايقنا. اسمها وجدان. وجدان؟ وجدان. شنو رقمها؟ شنو؟ طيب قل لي عمي عمي ده ولي- وين ولي. تدرس هي؟ قل لي. ولدت شنو؟ هذا ما عندك سمعوني عبريتنا ها. تدرس بالجامعة بالجامعة. بالجامعة؟ إيه. طيب قل لي العنوان وين بدي اساعدكم انا؟ خال احنا قاعدين بالشامي بس انت ليش كنت تسال فشله؟ زين انت اختك حلوة؟ شنو؟ عمي بدي اقعد ولا شنو السوالف هاي؟ طيب قل لي اختك حلوة ولا لا؟ بدي اقعد؟ عم بدي تجاوبني حلوة ولا لا؟ عمي بدي اروح شوف زين شارك زين زين متزوجة هي متزوجة؟ هاي شلون سالفة عمي بدي اروح؟ عمي عبريه هذا الزلمة شوفوه جاوبني وصير حباب. حلوة ما خوش متزوجة. هسه خلي السائق يبسطك وينزلك. مو قلت لك حلوة ما متزوجة؟ حلوة اسكت. حلوة ما متزوجة؟ الله ايش اكبر. قد عمرها؟ سولف لي عمرها ايش قد؟ يلا بروح ابوك. سايقنا انت الما عندك كروه شو اسوي له بس قل لي. ذليتني بروح ابوك. سولف لي. ابدعت ما أمك. ادفع ربع. ابدعت امك اختي هاي ما يصير يعني انت فضحتني. تقول طيب لي حظي. بقى بس عمرها قل لي ايش قد؟ عمرها آه. 25. انا راح اسكت بس انا مر لكم العنوان كله عندي. قلت هذا رقم خاف تحتاجين شيء هاي. ترى انا اخذت منه الرقم، الحقك واعرفك تبت منه وراح اقول لابوك والله. عم انت شغلك ليش تدخن؟ اسكت. اقعد واسكت. اقول لك هذا رقم خاف تحتاجين شيء. ها شنو شكو هنا؟ اكو شيء هنا؟ شو جاي اشتم ريحه غريبة. اها اها اها. ولك عم ما عندي بس هذا. الله لا يوفقك. يلا اخوان لموا لي الكروه واللي يغلس انا على والدي. اقول لك خاله ما رخصتك ما اعطيتك كروه بروح عليك. لك مش بروح ابوك هاي. الله يخليك رحمة على سبع ابوك. سبع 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 هذا الله صبعي. يخليك رحمة على والله يا خالي دخلاني حطيته بحلقي. الله اكبر عم اقعد انت اقعد، والله قتلت، نقعد ما تنراح. يا رب دخيلك. شنو؟ شنو شنو؟ عم رجعتنا راجده هسه انت، شنو كروه هي هاي؟ الله ولا شنو؟ اقعد انت عم انت صار لك ساعة قتلتني ما تنراح. طينا عم طيب كروه. ابويا هاي كروة الجماعة هاك، وهاي كروة هذا الولد خطية مسوي معاملة لاخته وما عنده فلوس، اخته خطية بالشام اهلها، عمرها 25، اسمها وجدان، حلوة مرتبة. عم وقف وقف، تغير تدفع كروتك؟ ما عنده ترى هو خطية، انا دفعت كروته. بس على مود اخته ترى اخته شوف. عم ايش بيك عم ترى مجال انت؟ بروح ابوك ما تقول له نازل نازل يا معود نازل، ما يسمعني هذا يا معود، ما تقول له نازل هذا بروح ابوك يا معود نازل نازل يا معود، وين تريد بينا خالي؟ بصوتك دوختنا انت، على كيفك. يلا لا تاكل قلب انزل. خالد نحى تنحى خالد نحى شوي نحى، الله يرحم بيتك انزل انزل بابا نزل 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 شنو هاي خالد بروح ابوك. سايقنا وصلت نازل. نازل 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 سايقنا، عندك نفر نازل سايقنا، عندك نفر نفر نازل. انتم من سمعتوا صوت البنية كهربتوا كلكم تصيحون نازل، مساع الولد ما حد بحاله، خوتك كنت نايم بسابع نومه وفزيت على صوت البت. والله مشكلتكم وين النسوان. نازل نازل خالي. هاك شنو قضية خالد على كيفك؟ هاك يلا. سايقنا انا هم نازل هنا. تنزل انت تريد؟ الله لا يوفقك، لا اخر انا اخر. تنزل عم انزل. دنج. انزل امر لك، انا امر لك. شو تمر لي؟ لك تعال تعال تعال، ولك ولك ولك.